بالنسبه لجماهير فريق المغرب التطواني، لانهم يعني يحسوا ولمسوا بانه المباراه صعبه امام فريق حتى الان منظم هو الفتح الرباطي. ايمن مجيد، احمد جحوح في اتجاه كريم بن عارف، الحكم قال ما كاينش هناك لمسه. هذه محاوله، هذه محاوله هدف للمغرب التطواني، 1-0 للمغرب التطواني. استثمار ممتاز للكره، كانش هناك وضعيه ديال التسلل. قلت بانه الجمهور والوقت اللي حس بانه المباراه صعبه كانت هناك مسانده للاعبين، كانت كنقول انه تمريره هناك خطا، ولانه كانت مطالبه بلمسه يد. الحكم طلب يعني بمواصله اللقاء، وبالتالي هدف التقدم لفائده فريق المغرب التطواني. تابعوا يعني الهدف كان صعود ديال اللاعب حمزه المساوي اللي تمكن من توقيع الهدف بعد التمريره. لاحظوا يعني خروج ديال الحارس ايمن مجيد والكره في الشباك. 1-0 لفائده المغرب التطواني، او لاعب عدنان بوموس، لان عدنان بوموس اكيد اللي وقع الهدف. 1-0 لفائده المغرب التطواني بواسطه لاعب وسط الميدان عدنان بوموس اللي كيتمكن من توقيع الهدف في يمكن نقول الدقيقه الاخيره من الجوله الاولى. كذلك انه حتى ياخذ العلامه الكامله فيفيو مابيدي. محمد اليوسفي، ابرهون، محمد اليوسفي، تمريره خاطئه عند مهدي الباسل. كريم بن عارف، محاولة خطيرة خطيرة وهدف ديال التعادل. هدف التعادل لفائدة فريق الفتح الرباطي اللي أكمل الكرة نحو الشباك. هو أمامنا محمد فوزير. إذا 1-1. إذا هدف ديال التعادل كيجي في بداية الجولة الثانية بالضبط دقيقة 50. إذا كتعطيه هدف ديال التعادل بواسطة محمد فوزير. إذا الفتح الرباطي يتمكن من العودة في نتيجة اللقاء، وفرحة مستحقة أكيد الجمهور اللي أكيد يعني انتقل لمساندة الفريق. نتابعوه مامادو نيونغ تمكن انه يسدد مباشرة للمرمى، مشى مامادو نيونغ الى جانب محمد فوزير اكمل الكرة يعني في شباك الحارس محمد اليوسفي. لاحظوا مشات الكرة، وبالتالي فوزير قبل ما تتجاوز الخط كيوضعها في الشباك. 1-1 بين الفريقين، هو اللي غادي يخلي الان المباراة اكثر اثارة. كرة في وسط الميدان، هذه محاولة لفائدة المغرب التطواني وخروج الحارس ايمن مجيد. اكيد كان هناك خطأ على مستوى يعني التغطية، وكذلك خطأ من الحارس محمد اليوسفي في ابعاد الكرة. كرة طويلة، مهدي خالص